مسؤولية على المغرب اللي راهم يديروها حاجة صبي هذا عيب هذا عار ولدنا في خطر هذا عيب هذا عار ولدنا في خطر هذا عيب هذا عار ولدنا في خطر نحن معكم يبلك شكون هذا في هذاك يلا لو تو المون احنا لاجل حرمه سياده الدوله المعتديه تحرم المعلومه يلا الله محشيك لولا الشعب يولد الحق فليستهلك الجميع بالمسيرة والتنظيم وحكم إن شاء الله.